عليكم صديقاتي واخواتي كل اللي كيشاهد قناة الصناعة فن وابداع. كما شفتوا في الدرس السابق درنا طريقه ديال التسواس او السلان، يعني عنده جوج اسماء، السلان او التسواس. اللي كيجي في هاد اللي درنا الطريقة ديال الطوق، يعني التكملة ديال الطوق. يمكن لك تكمل مثلا هنا درت جوج مربعات، يمكن لك تكمل يعني اكثر توصل يعني في الطوق ديال العنق ديال القفطان او الجلابه. وكما شفتوا فهاد الطرز كنا درنا السلان بهذا اللون اللي كما قلت لكم باش غنطرزو هاد الفراغ ديال هاد المربع هذا. كما كتشوفوا درنا له طرز الفاسي او طرز الغرزه. غير واحد الملاحظة اخواتي صديقاتي، الطرز هاد الطوق هذا ماشي بالضروري يمكن لك ما ديرش هاد المثلث هذا، يمكن لك دير غير هاد المدرجات هادو وتنزل على الطوق بهاد الطريقة. مثلا حنا نقولوا مثلا هاد الطوق، يعني نخدموا غير هاد المكعب، نبطو على الطوق ونطلعوا مثلا هكا ونطلعوا بالمربعات ديالنا على حسب. كاين اللي كيدير هاد الطريقة هذه وكاين اللي كيخلي هاد المربع هذا وكيجي لهنا باش كيطلع هنا البداية ديال الطوق، كتبداو الجهة الثانية باش كيطلع الطوق على حسب. او يمكن لك دير مثلا طلع الطوق، يعني كتخدم بهاد الطريقة هذه، كتطلعي مثلا تزيد هنا كدير مربع اخر، هذا كيجي مثلا الصدر ديال القفطان كيجي عامر بهاد المكعبات بحال الطريقة ديال الغرزه النوايا وديك كما كتعرفوا. فهادشي اللي كاين اخواتي. والخدمة كنخدموا على مرزايه كما كتشوفوا. من بعد ملي كنساليو الخدمة ديالنا كنحيدوا هاد المرزايه، كنسلان كنسل هاد المرزايه هذيك كتحيد، وكيبقى غير الطرز فوق الثوب. كما عارفين فهادي يعني مرزايه معروفة لا تخدمت عليها راه كتحيد باش كيبقى غير الطرز. ضروري هاد الطرز الغرزه ولا هادي نخدموا على مرزايه. وهذا ما كان اخواتي، ونبداو بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. كما كتشوفوا دابا بعد ما درنا هاد الرشه غادي نبداو من الراس ديال هاد الرشه، غادي نبداو هنا كما كتلاحظوا هنا ها هي كنضربوا هنا، كنبقاو غاديين بهاد الطريقة نتوما كما كتلاحظوا. كنضربوا هنا، كنجيو لهاد كنديروا هاد هما الطريقة هادي، كنديروا كذلك هاد الاتجاه هذا، كنجيو لهاد هنا كنخليو 4 الخيوط، ضروري يكون 4 ديال الخيوط. حنا لحقنا هنا نتوما كتلاحظوا ها هي 1 2، يعني انا هاد ها هي كما كتشوفوا. اش نديرو دابا؟ دابا غادي نديرو هادي، غادي نجيو نحطو الابره ديالنا هنا، نجيو لهاد نحطو الابره ديالنا هنا، نجيو دائما 4 الخيوط بيناتنا. دابا بين الغرزه وغرزه نديرو هاد الخدمة هادي هي، نجيو الابره هنا كما كتلاحظوا، ونجيو علاش درنا هادو هما هادو هما اللي هادو خارجين من هاد الجهة. وكنجيو نديرو دابا هادي، غادي نضربو هنا، نخرجو الابره ديالنا بالطريقة هادي، نضربو هنا هانتوما الخرجه ديالنا. كنديرو دابا هاد الخدمة هادي اللي هنا، كنديرو في الاتجاه هذا ها هو كتلاحظوا، هذا اللي كيتسمى دابا التفراد. دابا غادي نبقى نعمر هاد، دابا نبقى نعمر يعني بعد ما فرت هذيك الشجرة ديالنا ديال الغرزه غادي نبقى نعمرها دابا ها هي كتلاحظوا. لاحظوا تعمر الطريقة ديالو. كنجيو لهاد الغرزه هادي كنضربو هنا، كنجيو لهنا، كنجيو لهاد الاتجاه هذا هو التعمار ديالها، كنجيو لهادي يعني هذا كنعمرو. هذا هو السر اللي في السر ديال الطرز الفاسي، هو الطريقة انك الخدمة كتجي كل من التحت كل من الفوق يعني، وكل واحد وطريقه الخدمة ديالو في الطرز الغرزه. انا كندير يد تحت المرمى ويد كما كتشوفوا اللي كيكون فيه المفتاح، واليد اللي كتطلع المفتاحه كيكون من الفوق. نتوما كتلاحظوا اش غادي نديرو دابا. غادي نجيو نديرو هنا غنخدمو هاد كيفاش غنديرو نخدمو هاد الخدمة ديالنا. غادي نديرو هاد الطريقة هادي، ها هي. غادي نجيو لهنا، ها هي، وغادي نجيو ها نتوما لاحظوا هاد الطريقة هادي، وغادي نديرو نجيو لهاد الاتجاه هذا نديرو هادو هنا. صراحة خص الطرز الفاسي غير التركيز. ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الدروس من البداية ديال من الاساسيات ديال الطرز حتى تتعلموا ان شاء الله. كما كتعرفوا الطرز الفاسي اليوم راه ولا مطلوب بزاف، كيجي في الفطنة بعد ما كان كيجي غير في كنعرفوا غير دهز العروسة مثلا، ولا اليوم ولا سروال الطرز الفاسي، تكشيطه، اي حاجة بالطرز الفاسي، جليبات. طبعا يمكن لكم تدخلوا عليهم تحسينات كما كتلاحظوا. دابا اش غادي نخدموا؟ غادي نخدموا هذه هي هذه. كيفاش غنخدموا؟ غادي نجيو لهنا، ها هي، وهذا نجيو كتلاحظوها، ها هي هذه هي نفس غير هذه. مثلا نتوما لاحظوا هذه من التحت، هي هذه طالعه الفوق، يعني باش كتجي تساويه مع بعضياتهم. كنضربو هنا، كنجيو لهنا، كنضربو هنا. هانتوما الغرزه ديالنا كيفاش، غير بعض الخيوط ما بين غرزه وغرزه، بعض الخيوط بالنسبة للمرزايه. كنجيو لهنا، كنضربو هنا، كنجيو كنديرو كتلاحظوا هادو، وكنضربو هنا هانتوما، وكنبقاو نعمرو. يعني كتجينا الخدمة كيف لتحت كيف من الفوق. كنبقاو نكملو التفرد ديالنا هنا، ها هي، كنضربوها في هاد هنا كما كتلاحظوا. كنبقاو دابا نعمرو هاد الشجرة ديالنا، ها هي كنعمروها بهاد الطريقة هادي. كما قلت لكم يمكنكم تخدموا هذاك التسواس بالطرز الفاسي اللي طرزنا بنفس الخيط اللي طرزنا به هذا الرشاد ديال الطرز الفاسي، ماشي مشكل. خدمته بالحرير، ولكن يمكن لكم تخدموه بالطرز الفاسي بالخيط ديال الطرز، ماشي مشكل. اللي بغى يشوف الطريقة ديال التسواس يرجع للفيديو في القناة ديالي، الطريقة ديال التسواس، فيديو قناة صنع فن وابداع، يرجع ويشوف الطريقة كيفاش خدمنا الطريقة ديال. كنمشيو بواحد الطريقة، ها هي، لاحظوا مزيان معايا. دابا نعمرو هاد المربع هذا اللي هو هانتوما، كنجيو كذلك نضربو هنا وكنضربو هنا باش نعمرو. كنجيو لهاد نضربو هنا، كنجيو لهادي، ها هي، كنعمرو فيه هو التعمار بطبيعة الحال. هانتوما هي الرشه ديالنا ان شاء الله كما كتلاحظوا. هي دابا غادي نعمرو هادي بهاد الطريقة هادي ان شاء الله. دابا غادي نوريكم الطريقة كيفاش تخدموا هذه هنا في هاد البلاصة هادي هنا، في هاد بين هاد المربع هذا. هذا المربع. الطريقة اللي كيفاش كنخدمو، غادي نبداو هنا كنخرجو الابره ديالنا هاد البلاصة هادي كما كتلاحظوا هنا، ها هي. كنشدو ديالنا هنا كنخدموه، نجيو لهاد البلاصة هادي هي هنا، كنضربو هنا، يكون دائما 4 ديال الخيوط ما بين غرزه وغرزه. كنجيو لهنا كنديرو هنا، هانتوما كما كتلاحظوا كنضربو هنا الغرزه ديالنا، كنخرجو هاد الطريقة هادي نيت اللي خدمناها. هانتوما كتلاحظوا هنا كنضربو هنا، كنجيو لهاد هي كنضربو هنا، هي كنضربو الغرزه ديالنا هنا في هي كنضربو هنا، كنجيو كذلك في هنا وكنضربوها هي الخدمة ديالنا هنا. كنبقاو دابا نعمرو، ها هي دابا التفراد كما قلت لكم، هذاك التفراد هاد التعمار كيفاش داير، كدير الطريقة هادي. هذا هو التعمار ديالنا، كنعمرو به التعمار ديال الغرزه الاساسية ديال الغرزه. ضروري التعمار يكون بهاد الطريقة هادي ديال الغرزه اللي كتجي الخدمة ديالها كي الخدمة ديال الغرزه كتجي كما الخدمة الفوق، الخدمة الصحيحة كتجي كما مخدومة من الفوق كما من التحت، يعني ما كاينش الفراغ من التحت ولا، ضروري تكون كملت. هذه هي الخدمة ديال الغرزه الصحيحة كيكون ما فيها لا خطا، هي هذه الطريقة. وحنا سالينا، ها هي كما كتلاحظوا درنا هنايا في الطرز هنا بهاد الطريقة هذه. غادي نجيو هنا غادي نشدو الخيط ديالنا بهذا الشكل هذا، هانتوما كنجيو دائما كتلاحظوا هنا نخرجوا الابره ديالنا بهذا الشكل هذا اهو، كنديروا الخيط لان كيكون كنضربو هنا. هانتوما لاحظوا معايا وكنمشيو بهاد الطريقة كذلك، كنضربو هنا كنجيو لهنا وكنضربو هنا. كيمكن لكم هادي كنمشيو لهادي هي كنجيو لهنا معايا كذلك هاد الطريقة وكنضربو هنا في هاد الابره هي، كنجيو هنا كنعمرو هاد الفراغ هذا، كنجيو لهنا ها هي. دابا غادي نديرو غادي نعمرو هاد، كنديرو الطريقة ها نتوما كما كتلاحظوا كنضربو هنا، نخرجو الابره ديالنا هنا كنضربو هنا بحال سالينا هاد كما كتلاحظوا ها هي. بالنسبة لهاد كما هاد اللي دايرينها هنا هي هادي نيت اللي خدمتها هادي، ها هي نتوما كتلاحظوها. هادي اللي خدمتها هادي كما كتشوفوا الطوق ديالنا، يعني الطريقة ديال الطوق ديالنا. بالنسبة للعكيك كندايره انا هنايا هاد الحجيرات هادو، ها هي كتجي حجيره هنا باش كنكملوا الحجيره ديالنا بهاد الطريقة هي. وهنايا في ديال الطوق، في الراس ديال الطوق درنا هاد الشجرة كذلك هنا. وكما قلت لكم يمكن لكم ما ديروش هاد باش كيجي الطوق ديالنا بهاد الطريقة هادي، يمكن لما تجيش ديروا غير هاد على حسب الاختيار ديالكم. وشكرا.